الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إن الدين عند الله الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قولوا لا إله إلا الله تفلحون. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وزملائي وأصدقائي وإخواني الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني مسرور جدا أن أخطب أمامكم حول موضوع الإسلام والحل. إخواني الأحبة، قبل الإسلام والعالم مملوء بالسيئات والسفور، ليس للأكثر منهم الحياة، وكانوا يدفنون البنات الحية حتى يعبدون في الكعبة عريانا رجالا وأناسا، لا يعبدون الأصنام بل يستحسنون ويشكون بطن الحبلى ليثبت قولهم هل فيه ذكر أو أنثى. لكن من الله على هذا القوم إذ بعث فيهم رسولا. قد من الله على هذا القوم إذ بعث فيهم رسولا. إخواني الأحبة، لما جاء الإسلام تعلمنا الآداب من البداية إلى النهاية.